انت عملت قناة على يوتيوب ونزلت فيها فيديوهات، ولكن المشاهدات قليلة والمشتركين مش بيزيدوا. المشكلة فين؟ ليه قناتك مش بتنجح؟ في الفيديو ده هقولك الأسباب اللي ممكن تكون تضيع مجهودك وازاي تحلها. خليني أبدأ وأقول لكم على الأسباب. طبعا هيكون معانا 5 أسباب، والخمس أسباب دول لو ما انتبهتش منهم احتمال قناتك تضيع خالص وما تظهرش في نتائج البحث وما تجيبش لا مشاهدات ولا مشتركين. خليكم معايا. قبل ما نبدأ حابب أوريكم الصورة ديت لإحصائيات قناة ما كانتش بتعمل أي حاجة من ال5 حاجات دول. وأكيد أنت فتحت الفيديو علشان قناتك وإحصائيات قناتك نفس اللي في الصورة دي، فهي دي اللي كانت السبب في إنه قناته تفشل خالص. وبعد ما القناة اشتغلت على ال5 حاجات اللي احنا هنذكرهم بالفيديو، بقت الإحصائيات نفس الإحصائيات دي اللي في الصورة عندكم. وخلونا نبدأ بأول حاجة، عدم اختيار نيش واضح. يعني المحتوى بتاعك مش محدد، فتلاقي جمهور مش ثابت. يعني انت محتواك بتنزل طبخ، وبتنزلي كمان معاه قرآن، وبتنزلي معاه أخبار الجو، وبتنزلي معاه الاقتصاد، وتنزلي معاه، فما تلاقيش الجمهور ثابت. يعني لو انت طبخ ونزلتي اقتصاد، هيقوم جاي مثلا انا شخص بدور على سعر الدولار، لو دخلت على الفيديو بتاعك انت اللي انت محتواك طبخ واشتركت على انه المحتوى بتاعك بينزل اقتصاد واسعار الدولارات، تاني يوم هلاقيك منزله طبخه، فانا مش هفتح عليها. فهي دي السبب انك ما بتختاريش نيش واضح لمحتواكي، محتوى واضح لمحتواكي. فده السبب انه بيكون يخلي قناتك ما تظهرش خالص في نتائج البحث، وكمان ما بتجيبش مشاهدات ثابتة، وكمان إلا في المشتركين. يعني أنا لو اشتركت معاك النهاردة علشان محتواكي طبخ، بكرة ألاقيك منزلة اقتصاد وجيمنج، ما اشتركش معاك، ممكن ألغي اشتراكي. أو تنزلي مرة واحدة في العمر طبخ والباقي كله اقتصاد وجيمنج وحاجات تانية أنا مش مشترك علشانها. فدي عدم استهداف الجمهور، وكمان إلا في المشاهدات هيكون عندك يعني تفاوت في المشاهدات، وكمان المشتركين نفس الحكاية وكل حاجة. فضروري تكون عندك نيش لمحتواكي، ضروري يكون عندك وعندك نيش لمحتواكي. حاجة مهمة، امشوا عليها محتوى ثابت وفضلوا معاه لطول الأبد. أما في نقطة بسيطة، لو انتوا عايزين تجمعوا بين محتويات عدة مثلا بين الطبخ والجيمنج، ممكن تطلعي في فيديو وتقولي أنا هعمل لكم محتوى طبخ ومحتوى جيمنج، هيبقى مثلا عندكم أسبوع كامل للطبخ وأسبوع كامل للجيمنج. كده هيبقى في مشتركين، بس مش أسبوع أسبوع، لأ، الناس كده مش هتشترك معاك، هيشتركوا مع حد غيرك أحسن أو حد غيرك أحسن. يوم بيوم، يوم طبخ ويوم جيمنج، او يومين في نفس اليوم تعمل فيديوهين، فيديو طبخ النهارده وفيديو جيمنج برضو النهارده. كده لو عايز تجمع بين حاجتين. اما ما تقولش اي حاجه خالص والنهارده تنزل فيديو لطبخ وبكره لجيمنج، دي حاجه ما تنفعش. تاني حاجة، العناوين والصور المصغرة ضعيفة. الناس مش بتضغط على الفيديوهات بتاعتك لأنها الصور المصغرة والعناوين مش جذابة ليهم. فهمت حاجة؟ لا طبعا. الناس مش بتدخل على الفيديوهات بتاعتك كده. انت مثلا دخلت على الفيديو بتاعي لانك شفت صورة مصغرة، ان كنت رافع ايدي فيها عامل كده، حط وراي خلفية يوتيوب، والصور المصغرة بتكون اغلبها من الذكاء الاصطناعي. انتوا متخيلين؟ يعني ممكن الذكاء الاصطناعي يودي قناتك في حتة تانية خالص، والحتة دي يكون فيها نجاح كبير لقناتك وكل حاجة. فالصور المصغرة ضروري تركز عليها. ما عرفتش مثلا تلتقط صور مصغرة مثلا لو انت محتواك طبخ، ان كنت تلقط الصورة او كده، لا انا اظن ان محتوى الطبخ لازم له صور مصغرة هو اللي يكون مصممها، ان كنت تصور الاكلة اي حاجة. اما لو محتوى جيمنج اي حاجة بامكانك تصممي صور من الذكاء الاصطناعي، او لو ما عرفتش مثلا انك تعملي كده او تعملي كده وراكي نفس الخلفية وكل حاجة. انا كنت عامل فيديوهين وصورهم المصغرة نفس الخلفية اللي ورايا، تعمل كده تعمل كده تعمل كده كل حاجة. فدي حاجة عادية وما تخافوش منها. الصور المصغرة عنصر من عناصر نجاح قناتك، والعنوان قبل الصورة المصغرة، ووصف القناة وكل حاجة عامة مشتركة ببعض. يعني انت مثلا عامل زي الانترنت، الانترنت بيوصل لجميع الاجهزة. مثلا انت لو قمت جاي شايل منها جهاز، هل هيوصل الانترنت لجهاز؟ مش هيوصل خالص. اظنكم ما فهمتوش المثل ده، بس اعتبروكم انكم فهمتوه.
تالت حاجة، المحتوى مش بيشد المشاهد. لو الفيديو ممل أو طويل بدون فائدة الناس هتخرج بسرعة، فتلاقي عندك متوسط مدة المشاهدة نازل خالص، فدي مشكلة وحاول حافظ عليها. لما تلاقي عندك المشاهدات عليها سهم أخضر وطالع، متوسط مدة المشاهدة سهم أخضر وطالع، النسبة طالعة، كده اعرف إن محتواك قيم والناس تبعته للنهاية وتفاعلوا مع الفيديو وكل حاجة وقناتك في السليم. أما لما تلاقي فيديو عندك المشاهدات مرتفعة، نسبة النقر منخفضة، متوسط مدة المشاهدة منخفض، دي حاجة مش كويسة لصالحك. لو كانت المشاهدات منخفضة اعمل على تحسين العناوين الجذابة والصور المصغرة علشان الناس يدخلوا بالكلمات. أما لو كانت متوسط مدة المشاهدة قليلة اعمل على تحسين داخل الفيديو واتكلم بطريقة كويسة علشان الناس يجولك ويفضلوا معاك للنهاية. أما لو لقوا المحتوى ممل زي ما أنا بقولك الناس هيبدأوا يطلعوا من الفيديو. فمتوسط مدة المشاهدة هي اللي بتكشف لك إنه كان الناس كملوا معاك الفيديو للآخر ولا شافوا قطعتين منه وقاموا جايين طالعين. فدي حاجة مهمة وركز عليها، متوسط مدة المشاهدة والاحتفاظ بالجمهور. دايما عايزك تحتفظ بجمهورك علشان الجمهور ما يطلعش. احتفاظ بالجمهور تلخص كلامك في الفيديو. رابع حاجة، قلة الاستمرارية. بتنزل فيديو وبعدين تختفي، فالخوارزميات بتختفي هي كمان، ما بتاخدش أهميتها بالمحتوى بتاعك ولا بقناتك أصلا. لما تلاقيك كل يوم بتنزل فيديو هتبقى تهتم هي كمان وتفضل معاك وتنشر فيديوهاتك على طول. فقلة الاستمرارية إنك ترفع فيديو النهاردة وتقول أنا هستنى بكرة بعده لو جاب مشاهدات هكمل، دي حاجة غلط جدا وحاول ابعد عنها. طول ما انت بتقول انا هنزل فيديو واستنى عمرك ما هتنجح. دايما كل يوم نزل فيديوهات. في البداية هتحس انه الفيديوهات بتاعتك ما بتجيبش مشاهدات خالص، مشاهدة اتنين ان كنت انت، ان كان واحد دخل بالغلط زي ما بيقولوا. اما مع الوقت هترفع الفيديو او بالعكس الجمهور هو اللي هيستناك. هترفع الفيديو هتلاقيه جايب لك 1000 و2000 ومليون ومليونين. حاول ما تستسلمش وكمل واستمر. وخامس حاجة، عدم استغلال السيو بتاع اليوتيوب. مش بتستخدم الكلمات المفتاحية والعناوين اللي بتخلي الفيديوهات بتاعتك تظهر في محرك البحث. سيو اليوتيوب وكلمات مفتاحية، انت كل ما تسمع عن دول تقوم جاي قايل طب هي الكلمات المفتاحية بتكون في وصف القناة أم في وصف الفيديو أم في وصف ايه بالظبط، أو يعني هتكون كلمات مفتاحية داخل الفيديو أقول لك كيف ولماذا وهنا وهناك، دي كلها كلمات مفتاحية وأنا قلتها داخل الفيديو يبقى الفيديو بتاعي يتنشر؟ لا خالص. الكلمات المفتاحية بتيجي من استوديو يوتيوب نفسه. استوديو يوتيوب لما انت بتيجي تنشئ قناة في المعلومات العامة بتاعتك بتلاقي عندك الكلمات المفتاحية مكتوبة. انت بإمكانك تكتب لغاية 1000 كلمة يمكن أو حاجة زي كده، تقوم اللي هي الهاشتاجات والأتات وحاجات زي كده. مثلا انت بتقوم جاي حط هاشتاج مثلا الربح من الإنترنت، أو بالمعنى العام هو بعرضهم لك، انت بس ما تكتب الربح من الإنترنت بيقوم جاي ظاهر لك. مثلا النجاح بيقوم جاي ظاهر لك، التفوق بيظهر لك، كل حاجة بتظهر لك. فهو ده قصدنا من الكلمات المفتاحية في السيو بتاع قناتك علشان تظهر في محرك البحث لليوتيوب. يعني على سبيل المثال لو انت محتواك طبخ او انت محتواك طبخ، احنا الله اعلم ليه مسكين على الطبخ ما علينا، لو انت محتواك طبخ تفضل كل يوم تعمل حلقة تقوم جاي كاتب في الكلمات المفتاحية أشهى الوصفات والأكلات، أكل لذيذ، أكل حلو، أكل بيتي، أكل من بره، أكل من جوه، أي حاجة. ده كلها كلمات مفتاحية. وطبعا مش الكلمات المفتاحية تكون من عندك، لا انت لازم تبحث على الكلمات المفتاحية، خلي الذكاء الاصطناعي يعرضها لك بتكون احسن. اما لو انت قمت جاي عامل كلمات مفتاحية من عندك ولا عمر قناتك هتظهر في نتائج البحث، فضروري تحسن دايما من الكلمات المفتاحية. طبعا وحاب اقول لك لو عندك مشكلة في قناتك اكتبها لي في الكومنتات وهنحاول نحلها مع بعض. ولو عجبك الفيديو ما تنساش اللايك والاشتراك في القناة علشان يوصلك كل جديد. اشوفكم بالفيديو الجاي. شكرا ليكم. ومنشئي قنوات دلوقتي.